السلام عليكم خاوتي. المهم راه عندي واحد الشهرين انا ملي درت فيديو على les taxieurs، هضرت على الظاهرة هذيك تاع يخلوا العجايز في التروطوار شوابين ومنهم على باليش يروحوا يرفدوا الحثالات الخامجات هذوك اللي نيتهم خايبة ما مع ربي سبحانه، شغل في عقله غير الزينة. انا باينة باللي هذا الفيديو خاوتي ما فيهش تشخيص وما فيهش تعميم، ما كاينش اللي عنده الحق باه يشخص ولا يعمم في sujet كيما هذا. الفيلم باين déjà عندي انا فاميلتي وصحابي وحبابي وخاوتي les taxieurs، بصح كاين اللي عجبهم الحال parce que عنده confiance في روحه باللي هو مش منهم. اللي ضروا هذا الفيديو غير هذوك اللي منهم. هذا الفيديو ولا كي درتو ثاني ما هضرتش على ولاية واحدة، هضرت كاع على الولايات 58 ولاية، وخلى les taxis تاع البلاد باللي كثر هذه الظاهرة، كثروا هذو الغاشي اللي يخدموا غير مع الشيرات ومن خلي العجايز مرمية في التروطوار. على هذه عجبهم les الفيديو هذا مشى بزاف وعجبهم خاوتي، les commentaires كاع ملاح ويقولوا لي النوري عندك الصح. عندها 6 ايام خاوتي ظهر واحد statut حبات برك، هي maximum 6 من الناس 8 بلاد هذو بلاد تسمسيلت باللي هذو نشارعوه قضائيا ومع راهو سبوا الشتم، هذا هو وهذه هي، وناكلوا قلب اللوز والزلابيه. قال لك غاضتهم زعما بزاف هذيك تاع كلب النساء. بصح كلب النساء انا ما قلتهاش على les taxieurs، كلب النساء على les taxieurs بصح يجري غير مورا الخماج في اي domaine، يخلي خدمته يبدا غير مورا كلب النساء. قلت لهم كيما هكا، قلت لهم ماشي غير المراة اللي تبع الرجال كلبة الرجال، لا même الراجل اللي يجري غير مورا النساء ذكر ماشي راجل، اللي يجري غير مورا ثاني كلب النساء، قلتها كيما هاك. وانا هذاك الفيديو بهدرتو ضرني قلبي، غاضني الحال على الشوابين والعجايز. شكون هما هذو؟ والديا والدين كاع الجزائريين خاوتي. شحال مرة في التروطوار عجوز مانيش طايقة راني باين نريح حبس لي طاكسي، بعد تشوفوا بعينك يرفد في البنات. لا كاين اللي يديروا هاك، même تكون taxieur صح قول عندك الصح النوري، اللي ما يقولهاش ويجي ضدي عباك شكون اللي هو كيما هكذا. تسمى غاضني الحال على الشوابين والعجايز. نفتخر بروحي واعتز parce que علاه هذو العجايز والشوابين ربي سبحانه عز وجل déjà على جالهم هما مش باغي يقلب الدنيا على الفسق اللي راهو صاري. الشيوخ الركع والبهائم الرتع والصبيان الرضع، الشيوخ الركع على جالهم غاضوني. كثرت ذي الظاهرة باينة باللي ما قلتش كاع وماشي كاع les taxieurs خاوتي. الامام في الخطبة في الجمعة هذه هدر قال باللي الشعب تاع بكري كان يخدم غير على غدوه غير على رب الاخرة، دوك انتوما راه حنايا رانا نسرقوا في الاسواق، رانا نتبعوا غير في الحرام، راه كان يقول لنا كاع على اللي في الجامع. هما اللي كاين اللي يدير له هاك براسو باللي عنده الحق الامام اليوم parce que هو خاطيه يمشي نيشان، وكاين اللي ينضر parce que هو منهم. الصلاة على النبي الحبيب. وانا تبان لي كيما هكذا بالعكس انا اللي نرفع عليكم قضية ونشتكي بكم، بصح انا ما نديرهاش، انا ما نخممش كاع باه نبكي يمات واحد في دي الدنيا. déjà غاضني الحال على عجوز في التروطوار ومن هدرت هذا الفيديو، من ثاني ما نقدرش نبكي عجوز ونخمم باه نباصي واحد ندخلو للحبس نشتكي. تشويه سمعه، ماشي السمعة تاع النوري اللي تشوهها، انا من 2016 معروف باللي محترم. تهديد، اتهام، سب وشتم، انا ما سبيت ما شتمت، انا اللي normalement نشتكي بكم ماشي نتوما. كريث انا من بكري خدمة تاعي نعالج مواضيع ونحترم كل شيء وبالقدر وخدمه نقية وبال comique. العدالة ماهيش غبية parce que يعرفوني مليح ويعرفوا خدمتي وكل شيء راهو محطوط من 2016 ويتفرجوا ويشوفوني انا واش نسوى وكيفاش نلحق ال message باللي انا انسان محترم والحمد لله. والشعب ثاني مش غبي، عباك باللي انا les abonnés ما عنديش 2 مليون 1 مليون من 2016 ندمر ما عنديش 1 مليون. كاين اللي عنده 2 مليون بصح مليون ونص كاع يكرهوه، بصح انا لا، انا les abonnés تاعي كاع يبغوني، la preuve عندي les commentaires غير ايجابيات انا parce que محبوب. وكاين حاجة jamais قلتها كيما هاك دوك نقولها، عباك باللي انا كاين دراهم سمحت فيهم وسمحت في شحال من تشيبا على جال محبة الشعب، اخترت محبة الشعب نعلبو الدراهم في شحال وانا نصنع فيها محبة الشعب. هذا ال domaine دخلته غير على جال محبة الناس مول الدراهم والرزاق ربي سبحانه الحمد لله. والشيحه نفكركم فيه كيما راه دار حاله في تسمسيلت، العالم كاع سمع باللي جابها مورا تسمسيلت. هاي شو ولاو يعيطوا لي في privé النوري تاعي message تاعك يلحق ها شو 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 كلاشيت، وانا ما زادش خرب فيهم وكباه كلاشيتو هو يسب ويطيح، بصح انا كلاشيتو باحترام يشوفوها كاع مع العائلة تشوفها مريقله. بغيت نفكركم فيها هذه تاع قشيحه.